العلاج الرابع لعلاج السعال المصاحب للبرد وهو عصير البرتقال. من كلمات السر الرئيسية لعلاج السعال هي شرب المزيد من السوائل، والبرتقال ليس مجرد عصير وحسب، ولكنه يعمل كمرطب للحلق أولا، والأهم من ذلك أنه يحتوي على كميات وفيرة من فيتامين سي، والتي تساعد في تقليل أعراض نزلات البرد والسعال، خصوصا لأولئك المرضى الذين يعانون من الالتهاب الرئوي الحاد والجيوب الأنفية المزمنة والحساسية وغيرها من الأمراض التي تزيد من تهيج السعال والكحة. العلاج الخامس وهو ما يطلق عليه جذر الخطمي أو الخطمي. إن المحتوى الصمغي العالي لنبات جذر الخطمي يجعل منه علاجا فعالا للسعال ونزلات البرد، حيث وجدت إحدى الدراسات البحثية التي أجريت في العام 2005 أن شراب السعال العشبي الذي يحتوي على جذر الخطمي قد كان فعالا في تخفيف السعال الناتج عن نزلات البرد والتهابات الشعاب الهوائية.